السلام عليكم الخوت، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بالف خير. كدير مع هاد الاجواء هادي؟ سخون الحال تبارك الله، يعني واحد الصهد تبارك الله، خصوصا اليوم كان الكسوف. ما عرفتش شكون اللي كان عنده في مدينته بزاف، حنا ما قدرناش نخرجوا حيت كيكون فيه، قال لك كيضر في العينين بزاف. بالنسبة للدول الاخرين، حنا عندنا اليوم الاربعاء كان عندنا كسوف، ولكن شي باس ما كاين هنا، ماشي شي درجه نيت. جا كيبان هو دوك اللي شافوه، يعني كيغطي هكا النص في الشمس. سبحان كي كان واحد المنظر، نص الظل ونص فيه الشمس مفرق، سبحان كي عادم. المهم داز نهار شي باس ما كاين، الحمد لله نشكروه. ايوا تبارك الله اليوم سخون الحال، ما هاد شهر 8 تبارك الله تيدوز فيه سخون الحال بزاف. ايوا نتمنى من الله السلامة يا ربي. اليوم انايا دخلت معطلة للدار، رغم اني كنت مريضه عيانه شوية. المهم انا دخلت للدار يعني دغيا قدرت نزرب هكا على واحد الطويجين، درت فيه غير واحد شوية اللحم مع شوية البصله، درت فيه هكا شوية القوام وصافي. قرنت البطاطا يعني هي باش وليت خضرته من الفوق، وليت يعني دغيا زربت عليه صافي. هي هذيك وليت جديدة، بديت غسلت مزيان، وليت غسلت واحد الميعنات حتى هما كانوا عندي في الدار بقاو ليا هادو غير ديال على حساب منين دخلت للدار، ما راه منين خرجت خليتهم نقيل. المهم هي هذيك وليت كملت هنا الميعنات غسلتهم حطيتهم في الشبيكه حتى من بعد عاد باش نصطفهم في بلاصتهم. ولات قالت لي يا بنتي، قالت لك بغا تفرج في التليفون، قدرت نجبد ليها واحد شوية تفرج باش ناخذو من عندها. كنعطيهاش التليفون بزاف تفرج فيه غير واحد شوية صافي. هي هذيك. ايوا ترديت واحد شوية ديال العصير صوبته صافي. هنايا درت النص درتو في الفريغو اللي فيه الباربه، والاخر اللي فيه الليمون هو اللي استعملت صافي. هنا طاب ليا الطويجين، ها هو كيف كتشوفوا. هنا طفيت عليه البوطه صافي، يعني طاب. المهم الخوت اللي في المغرب خارج المغرب، وصلتي حتى لهنايا خلي لي معاك غير واحد like واشتراك في القناة، وخلي لي شي commentaire زوين، وشكرا.